على الرغم من أن مكاتب الشركات العائلية أظهرت مرونة أكبر خلال جائحة كورونا، لأن الأزمة أكدت حاجة هذه الشركات كغيرها من المستثمرين إلى إقرار استراتيجيات لإدارة المخاطر والاستثمارات لرفع جاهزيتها على المدى الطويل. ينضم إلي الآن من المنامة عبد المحسن العمران، المؤسس والرئيس التنفيذي لدى ذا فاميلي أوفيس. أهلا وسهلا فيك عبد المحسن، شكرا جزيلا حضورك معنا هذا الصباح. بداية أود أن أسألك مستثمرون في السوق الآن، أين تجدون الفرص؟ طبعا صباح الخير لك ولجميع المشاهدين. الفرص في كل عام تستمر. التغير يكون في نوعية الأصول. لو نظرنا في عام 95 كان من الممكن أن يحقق المستثمر 7.5% عن طريق فقط شراء سندات والمحافظة على هذه السندات لأعوام قادمة. اليوم يتطلب الأمر نظرا لنزول الفوائد إلى تقريبا مستوى الصفر، الضخ الكمي الذي حصل من قبل البنوك المركزية جعل هناك أسعار عالية في أصول مختلفة، مما يعني أن التنويع هو القاعدة الأساسية التي يرجع لها كل مستثمر. نعم، لناحية المناطق الجغرافية، لناحية أنواع الأصول، ذكرت لي طبعا أنه ما في بالوقت الحاضر عائد على السندات، لكن ناحية التنويع من داخل القطاعات، ناحية تنويع من شركات خاصة أو شركات مساهمة عامة، أين أيضا تتوجهون أكثر بهذه الفرص؟ نعم، طبعا لو نظرنا إلى الأسواق، أكبر أسواق هي أسواق الأسهم في جميع العالم. أسواق الأسهم نظرا للضخ الكمي شهدنا في آخر 5 سنوات ارتفاع جدا عالي، وكل عام نحن ومستثمرون آخرين أو شركات كبرى تقول أننا وصلنا للحد الأقصى، بينما الأسواق تستمر في تزايد. لو نظرنا اليوم نجد أن مؤشر الS&P 500 تكوينه تغير إلى شركات تكنولوجيا فيما لو قورن قبل 20 عام. مكرر الربح اليوم في مؤشر الS&P يناهز 27 مكرر الربح. تاريخيا هذا المكرر هو 15 إلى 17 مكرر. فالخيارات البديلة اليوم أو الاستثمارات البديلة أصبحت هي المفر الوحيد للمستثمرين بإمكانهم أن يشترون أو يحصلون على شركات بأقل أسعار من الأسواق العالمية. ذكرت كلمة المفر، هل بفهم منك، وأنا بعرف أنك أنت من يعني مستثمر فاليو، هل ترى بأنه الأسواق وصلت لمستويات، أسواق الأسهم وصلت لمستويات مرتفعة والتقييم فيها ما عاد ممكن تبريره؟ بدون شك مؤشر الS&P الآن يتحدثون عن مكرر المبيعات وليس مكرر الربح. مكرر المبيعات أصبح تقريبا 3.5%، 3.5 المكرر وليس بالمئة عفوا. فلو نظرنا إلى هذا النوع من الاستثمار والتقييم لم يشهد التاريخ في السابق. هنا تأتي سياسة المستثمر ومن ناحية المخاطرة، هل لديه المخاطرة، هل لديه الرغبة في أن يبقى في سوق قد يصحح 30%؟ لا نعمل في هذا النوع من الاستثمار. في شركتنا الفاميلي أوفيس نحرص على المحافظة على هذه الثروة، فدائما نبحث عن التنويع، نبحث عن أصول نشتريها بقيم أقل مما هو في السوق. دعني أسألك بشكل سريع، رأيت خبر قبل أيام عن استيفاء الفاميلي أوفيس على متطلبات بدء ممارسة العمل من قبل هيئة السوق المالية في السعودية. كيف يغير هذا اللايسنسينج أو هذا الترخيص الآن طريقة عملكم بالفاميلي أوفيس؟ طبعا نحن سعداء بالحصول على تراخيص من قبل هيئة سوق المال في المملكة العربية السعودية. المملكة هي أكبر سوق لنا من دون شك، ولكثير من المنتجات وليس فقط في القطاع الذي نعمل فيه. سوق المملكة مهم جدا. وجودنا في المملكة منذ 3 سنوات أكد لنا بأن التواجد في المملكة والتزامنا بتدريب الشباب والشابات
هناك مسؤولية اجتماعية أن نقرب أكثر لعملائنا، بأن ندرب أبنائهم وبناتهم. فهذا التزام لدينا، وسيمكننا من كذلك طرح صناديق محلية يمكن للمستثمر أن يستثمر في الداخل كذلك. صناديق محلية تستثمر بأصول محلية ولا صناديق تستثمر بالخارج؟ في المرحلة الأولى ستكون في الخارج، والمرحلة التي تليها تكون في الداخل كذلك. نعم. نحن بصدد إنشاء فريق عمل حرفي نعم. يتمكن من انتقاء أفضل المدراء في المنطقة والاستثمار معهم. شكرا جزيلا لك عبد المحسن العمران، نتمنى لكم التوفيق.